مع الصحيحه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. عينيا تسدوا بهاد الشفار، ما بقاوش تيبانوا. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله، وتكون اموركم هانيه وتكونوا ناشطين وتكونوا تدردكوا وتكونوا بصحة جيده. يعني تدردكوا، الشقة ندردك عليه، الروينه ندردك عليها، كلشي ندردك عليه. المهم مني نصبح لكم بحالكم مبتسمة وفمي مشرع، عرفوني دايرة قد راسي، لا شعيبيه لا. المهم انا غنقولها اللي ما يطلع يطلع. المهم من طبيعة الحال سدوهم في اي وكالة كاش. وزيادة على هذا كنظن انا قلت لكم كل. فالعيد هذا البنات، العيد هذا البنات، فنحاولوا واحد شوية لا قدرنا نعاونوا. راه الناس في المغرب مقصحه، بالخصوص الناس المساكين اللي ما لاقيينش باش يشريو الحولي ديال العيد. ففي المقربين اولى ومن بعد الصحاب والجيران، وراكم عارفين. يعني الواحد يعاون اذا لقى باش يعاون في سبيل الله، وربي راه تيخلفهم. كونوا اكيدين، كتفرحي شي واحد ربي كيفرحك من بعد. المهم غار عليها من أبيها وأمها، لا حتى بالكلام. شوفوا على الطبيعة. أغار عليها من أبيها وأمها، لا حتى بالكلام المنغم. يا أغار عليها من ثيابها. شوفوا على الطبيعة، الطبيعة الخلابة. الوحيدة اللي فيها هاد البانوراما ديال الجبال. هي هنا ولوريزيا، لوريزيا. معروفة هاد المنطقة. الفوق في لوريزيا. وكوثر، سلم على كوثر، ماما ماما. من هذا المنبر. ماما عوض ما تقول سلمي على كوثر تقول سلم على كوثر. وراه حلوة هذيك كوثر، شو صحابي انت تعرفي انت تقولي كوثر. لا ما هي عرفتش على كوثر. الوحيدة كوثر. باش تقول حلوة. طلع لي. جاركم. مع اختي الماسك ديال البار. كوثر، عرفت شحال من وحده قالت لي وجهك غيطردك. والله اختي لا منفوخ، غير منفوخ، وجهي غير تيتنفخ. شربت. ملي ما جربش حياتي بلا ما يهضر. لا المهم. ويلي صاحبتي. انت اللي شتي شحال ديال الدواء تنشرب. انا. المهم الدواء من طبيعة الحال تينفخ ليا وجهي. زيادة على ذلك شربت ول البارحه، OK، وتنشرب الليثيوم، وما خصناش نشرب الفانيد ديال الباراسيتامول. كتكابري باش ما تنعسيش، الدواء كينعس، شحال من حاجه، لا اله الا الله. يعني هادشي اللي عطا الله السوق. ودابا راه الوجه منفوخ، تيخلصوا عليه الناس الفلوس. العوض تقول هكاك، دعاو معها بالشفاء، تنطلب من الله يشافيها ويشافي جميع المرضى المسلمين كاملين. ربي يخليك. نبقاو نعجبكم دابا، نضعفوا نعجبكم دابا، تحيد هادشي كامل. رانا نقاص اخويتي، نقص 7 كيلو. كيتكم نتوما اللي ما تتنقصوا حتى كيلو، ما انا رانا نقص 7 كيلو. مشاو ليا بزاف ديال الشحومات من الجسم. Vero. على المرة الاخرى، على المره، انا عارفه اختي، ربي يخليك، ولكن انا تنشرب طوم سليم شي حيد ليا الجوع، ما تناكلش بزاف. عاود لي عاود لي. ديما تقلب على البانيو، فين هو البانيو؟ حضنا كانت غديرها، كانت غديرها في سروالها، ما لقيناش البانيو. حضيو روسكم. المهم تيعطي المفعول يعني. ولكن تبداو راسكم. سريسرة ناري اش دارت ليا سريسرة. واحد النهار كنا خارجين نشريو الحوايج للدار وهي تشدني سريسرة. قلت لكم كنا خارجين نشريو الحوايج للدار، واقفة وجامعة رجليا وجامعة مصاصطه، دايرة ليهم هاد. مزيرين محمرين. ومزيره، وتنقول لها كوثر، وانا باقا ما ساليتش مع المراة، خاصنا نخلص داكشي ونخرج، وتنقول لها يلا خلاص، خاصني البانيو، خاصني البانيو. عرفتو كرشي ما نقولش لكم. ولكن المهم الحمد لله انني تنطيح من الوزن، والحمد لله ان الجوع ما تيجينيش. انا اليوم ما واكله حتى حاجه، واكله كيكسات والقهوه، قهوة شي ثلاثة القهوات اللي شربت، كيكس هل biscuit، biscotto. الكيكس. البسكوتو. المهم هادشي، ودابا عاد غنتعشاو، غناكل طياطه. بلا خبز. بلا خبز من طبيعة الحال، وشلاضه. دابا تحلو. اه. قالت لي كوثر ديك المرة منين جيتي كانوا عينيك مسدودين، قلت لي على دابا تحلو، دابا عام زادوا تسدوا. كانوا مسدودين، كانت هاد البلاصة منفوخه ليا بزاف. هاد البلاصة كانت منفوخه. المهم النفخ هادشي راه كله نفخ، كله سوائل تتحيد باتاي ديال العويدات ديال حب الملوك، زوين بزاف تنشربو. عاد قلت لكم شربت اوكي وشربت معها الدواء اللي هو الليثيوم، وانا ما خصني نشرب حتى دواء، يعني حتى شي دواء ديال الراس ولا لا يخطيكم عليا. انا تنبغيكم كلكم كيف ما نتوما، كيما كتبغيوني انا تنبغيكم. زعما شكرا لكم بزاف، راه بكم باش مونسه، بكم باش بزاف ديال الحوايج البنات، حق الله العظيم. يعني ملي تنقرا شي تعليق راه وجهك غيتفرقع، تنقول واش هادو ما عارفينش شنو هو الليثيوم وشنو هو مضاد الاكتئاب وشنو هو مضاد الذهان. راه الدواء مصيبة كحلة اللي تنشرب، حفنة في الصباح وحفنه في العشيه، ولكن ان شاء الله ان شاء الله غادي نزيد هادشي كامل. وشكرا لكم وتا انا تنبغيكم وهلا خطيكم عليا. التعليقات جاوني تيبردوا القلب، تيبردوا القلب. ما كرهتش نسكرينيهم ونحطهم لكم وتمتعوا لي عويناتكم، هي دوك المسمومات هي اللي تيعايروني.